سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم. تابعوا معنا حصريا حفلات عمو يزيد عبر مدن الوطن. سلام عليكم سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. شكرا عمو يزيد لقي باش جيت عندنا في مدينة الشلف. بذلتوا مجهود وتعبتوا وسهرتوا ليالي طوال، سهرتوا ليالي طوال، وفقكم ربي ونجحتوا يا اللي يتعب فينا، مبروك النجاح عليكم. هذه المرة حفل مدينة الشلف. واه واه يا شاطرين، ورفعتوا ريسا والديكم، راهم بيكم فرحانين، راهم بيكم فرحانين، مبروك النجاح عليكم، واه واه يا شاطرين. شكرا عمي يزيد، ونتمنى ونتمنى لك العودة إلى الشلف. صح عمي يزيد، ضحكنا وفرحنا قوي. اكتشف التطبيق الخاص بحصة مع عمو يزيد. حمل التطبيق من ال Play Store بكتابة عمو يزيد بالعربية أو باللاتينية. بعد التحميل فعل التطبيق واكتشف كل اللقاءات، كل الحصص، كل الحفلات وأكثر.